كيفاش تلقى خدمة في كندا ولا في اي بلاصة مشيتي ليها؟ اول حاجة خصك تعرف انه في هذا العالم هذا شبعان مشاكل، فيما مشيتي كاينين المشاكل ما عمرهم ما غيتسالوا. Donc انت خصك تشوف واحد ال domaine فيه شي مشاكل انت تعرف كيفاش تحلهم، سواء مثلا في l'informatique، كنتي plombier، كنتي électricien، اي حاجه. المهم في اي domaine راه كاينين المشاكل، انت تشوف شنو الحاجة اللي تتقد عليها لا تقدر تحليهم داك المشكل. واحد الحاجة مهمة عاوتاني، خصك دير la formation، مهمة بزاف، خص تكون la continuité، القراية مهمة سواء كنتي باغي تكون entrepreneur ولا تخدم employé في شي شركه. يعني ملي تتمشي تقرا راه تتقرا على واحد l'historique، على الناس قبل منك كيفاش حلوا شي مشاكل، لا في الرياضيات لا في الفيزياء. مهم تتعرف تيكونوا عندك بزاف ديال المعلومات على المشاكل والحلول اللي كانوا قبل، كيفاش الناس حلوهم قبل منك. ومنها مثلا ملي تدير مثلا exercice ديال mathématiques، تما فين تتعلم كيفاش تحل المشاكل وتطور داك المهارة ديال ال problem solving ديالك. Donc راه مزيان تمشي تقرا، سواء تقرا بوحدك ولا في المدرسة الجامعه. Après داك الساعات انت تشوف شنو باغي دير زعما في ال carrière ديالك، حيت كاين بزاف ديال الحوايج وحتى الحياة تتعلمك بجوج. يعني من الاحسن ديرهم بجوج الا كانت عندك امكانية انك ديرهم بجوج، تقرا وتتعلم، تمشي تطبق، تخرج تخدم، تاخذ expérience professionnelle. هاد القضية مزيانه بجوجهم. كان معكم محمد عموم، développeur full stack senior .NET من كندا. السلام عليكم.